يا مرحبا بكم في كوجينة يسرا. اليوم باش نعملوا مع بعضنا العصبان على طريقتي. كيفاش نعمل انا؟ ناخذ القلب وناخذ الكبده ويبداو مقصوصين جويدين، ناخذ اللحم وشوية شحم، وناخذ لفات وام الاوراق والمصارن ونكون صمتتهم ومنظفتهم بالطبيعة ومقصوصين زاده جويدين. نحط معاهم شوية برغل والا شوية روز كما تحب انت، ما تكثرش، ومعهم قطع معدنوس وزوز سلق bien sûr مقصوصين جويدين، البصل والثوم والفاح، عندك الهريسه العربي، الفلفل الاكحل، الملح، تحب تحط فلفل زينه، النعناع الشايح. نخلط الكل هذايا مع شوية زيت زيتونه ومن بعد نحطهم في الرداء ونحطوهم bien sûr في الكرشه اللي يكون منظفه، نقصهم صغير صغار. بعد نخيط عصباناتي على روحي ونحطو زاده في وسط البيبينوته، نقولوا هي المصارن، وذيك هي معناتها الطريقة نتاعي. وتوا ما عليك نقول لكم الى اللقاء ان شاء الله في وصفه اخرى من كوجينة يسرا، وبسلامه.